واعره، طلع واعر. السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ بخيرين. المهم، الحانوت اليوم غادي يجي يعرف راسو على المتابعين ديالو، على الاصدقاء ديالو. مرحبا بكم. اليوم غادي تعرفوا مول الحانوت فين ساكن، حيت بزاف ديال الناس كيسولوني: اخويا حسن، مول الحانوت فين ساكن؟ واحد شي كاينين شي مرات حتى كيدخلوا عندي للحانوت كيقول لي: او انت ساكن هنايا وانا كيصحاب لي راك ساكن في بنطيه، واحد في زغنغار، واحد، المهم كل واحد فين كيقول. المهم، ولكن اول حاجة بغيت نطلبها منكم، خصكم تشجعوا مول الحانوت حسن، ديروا معاه الاشتراك في القناة وما تنساوش اصاحبي، شجعونا شويه. الفيديوهات ديالي كيتفرجوا فيهم الناس، ولكن الدعوة ناعسه في الاشتراك، في l'abonné، في المتابعه. حركوا شوية ديال الدعوه. الا كتستافد، كيعجبك المحتوى ديالي، مرة مرة كتعرف الثمن، مرة مرة خصك شي معلومات عن المواد الغذائيه، مرحبا اخويا بكل فرح، والله الا مرحبا بك، نعطيك جميع المعلومات. ما عندك ما يقول لك الناس، تبداها من الصفر وتطلع باذن الله الا عندك العزيمه. هذا انا ديما كنوصي، خصك انت تكون عندك العزيمه، غادي توصل اي حاجة بغيتها. ولكن عندي الصفحة في الفيسبوك راها معروفه، مول الحانوت. عندي الصفحة في الفيسبوك، خصكم ديروا لها متابعه، كاينه تما. كاينين بزاف د الناس كيتلاقاو معايا، كيسولوني، كيقولوا لي: واش كترمي الفيديوهات؟ حيت انا ديما كنرمي الفيديوهات، وكاينين الناس كيسولوني، كيقولوا لي: واش فيديوهات؟ مده ما شفت فيديوهات ديالك. هو ما دارليش متابعه للصفحه. ما يمكنش غادي تشوف الفيديوهات ديالي الا ما درتيش متابعه للصفحه. كتستنى ما نعرف فوقاش يجي صدفة وشي فيديو يكون طالع غادي تشوفو، صافي. وعندي قناة في اليوتيوب عاود، مول الحانوت عاود، قناة في اليوتيوب. كنطلب منكم تدخلوا عند مول الحانوت وديروا معايا الاشتراك في هذيك القناة وتطلعوني وتفرجوا شي حاجة في الفيديو ديالي وخلوني شي تعليق، واخا تكتبوا لي تما غير شكرا، كيطلع الفيديوهات ديالي. المهم، ما بغيتش نكثر عليكم هذا الشيء. المهم، الخلاصه، اشتركوا في القناة ديالي وديروا له متابعه، ودخلوا حتى للتيك توك، راه تما كنرمي شي فيديوهات صغارين، مرة مرة الضحك، مرة مرة استفاده، مرة مره. المهم، مرحبا بكم. غادي نعطيكم واحد الفيديو تفرجوا فيه دابا وغادي تعرفوا المدينة فين كنعيش. المهم، تبعوا معايا وغادي تعرفوا هذيك المدينة فين كنعيش، وغادي نكمل لكم. يلا معنا. جبل العروي، هكذا كانت تسمى، وكما كانت تبدو المنطقة منذ عشرات السنين: بوابة كبيرة، سوق كبير، وتاريخ حافل بالمقاومة لبلدة كانت ولا تزال تشكل النواة الحية والحيوية لقبيلة بني بويحي، لعل أبرزها عهد العروي أو رعاهذ أعروي سنة 1921، كما يحلو لأيت بويحي تسميته. مدينة العروي الآن ذو 48,000 نسمة على مساحة 40 كيلومتر مربع. المطار الدولي للعروي محطة جوية من الجيل الجديد، تعد من أهم المنشآت بالجماعة، وهي مقبلة على أدوار مهمة مستقبلا مع توسيع الخدمات لتشمل أيضا نقل السلع والبضائع الدولية. مستشفى محمد السادس، القاعة المغطاة، المركب السوسيو رياضي، المركب الاجتماعي، إلى جانب الملعب البلدي ودار الشباب. المستشفى يضم جناحا للأمراض النفسية والعقلية. المرافق بالمدينة: كل ما يحتاجه المواطن يوميا، مصالح إدارية، تعليم العمومية وأخرى أيضا من الخصوصي، وكالات بنكية، محطة سيارات الأجرة، حديقة عمومية، مكتبة المدينة، مخفر للشرطة وآخر للجمارك. وشارع الزهور، القلب الاقتصادي النابض المعروف بالتسوق اليومي على مدار السنة. ملعب كرة القدم بعشب اصطناعي يحتاج للتوسعة مستقبلا. ملاعب القرب معشوشبة بالعديد من النقاط. تجزئتان حديثتا التكوين، مؤسسة للتكوين المهني، مسبح شبه أولمبي، ثم قطب حضاري تفوق مساحته 320 هكتارا شمالا وجنوبا من المدينة، مع إنارة حديثة واقتصادية أصبحت مدارا وطريقا مختصرا للعديد من. من الأحياء، وكذلك للمسافرين عبر مطار العروي أو القادمين منه. رغم هشاشة العديد من الأحياء الناقصة للتجهيز، عرفت المدينة في الأشهر الأخيرة حلة جديدة بشراكة مع المجتمع المدني، نظافة وتشجير، صباغة وجداريات، وعي وتحسيس، أشغال وأوراش، كل ذلك وضعنا لأول مرة تحت تساؤل محوري: هل المقاربة التشاركية بالعروي فاشلة من أصلها أم هي فقط مسألة إرادة؟ ذلك ما ستكشفه لنا الأيام القادمة. المهم، راكم شفتوا الفيديو فين ساكن مول الحانوت. واخا فيديو طلع واعره، واخا فيديو طلع واعر، معليش ندوزو، حيت الفيديو الا جيتي في الواقع كتلقى شي حاجة اخرى، ولكن في الفيديو ضروري كيكون شي حاجة ديال راك عارف، ضروري كيدوز هذاك الشيء زوين. المهم، تما مول الحانوت حسن، مول الحانوت ساكن في مدينة العروي، اقليم الناظور، بعيد على الناظور 22 كيلومتر. المهم، تما اللي ساكن حسن، حيت كاينين بزاف ديال الناس كيسولوني فين عندك الحانوت، فين عندك الحانوت، فين عندك الحانوت، وبغيت ندير هاد الفيديو باش تعرفوا فين ساكن. اي واحد تفرج فيه غادي يعرف فين جات هذيك الحانوت ديال مدينة العروي. راكم شفتوا هذاك الفيديو فين هذيك المدينه، وعجبني هذيك الفيديو في هذيك المدينة ديال العروي هذاك الشيء، ونشرت معاكم باش تعرفوا شنو كاين في هذيك المدينة كامله. واخا كثرت عليكم في الفيديو، سمحوني اخوت، وانا راني عارف بلي كندير فيديوهات خفافين، ولكن اليوم كثرت عليكم شي شويه، معليش، صبروا صبروا مع مول الحانوت وصافي. المهم اخوتي، هذاك الشيء اللي كاين. بغيتو تعرفوا فين عندي الحانوت، راني قلتها لكم، مدينة العروي، اقليم الناظور. السلام عليكم، تهلاو اخوت، حتى شي ساعه.